الله يسعد مساكم جميعا. طبعا انا الحين بسوق السمك، ودينا الوالد. Reasonable. This much. هني السمك fresh، لان هناك كندا اكثر شيء يجينا مثلج او وقت الصيف نصيد. ها حصلت لكم سمكات حلوة؟ شنو made؟ على كيفك هي. Made على كيفكم. هايبه؟ هذا made صار له 25 سنة. هذا يا made مو موجود عندنا هناك يبا ها؟